يا مان شهيد على كيفك هو امنجي. اي شهيد؟ شهيد اخينا اي. شهيد كيف يا سان هو ده قاتل الثوار يا. اخينا مش المحكمة برأته؟ يا جصلي نحن اصلا ما معترفين بالقضاء ده. انت اخينا ماك نصيح، من جهة تعترف بالمحكمة ومن جهة ما تعترف. ما النظام البائد ده متغلغل داخل القضاء يا مان. يا اخينا خلا انا ناسك ديل ذاتهم ماني معترف بهم، يلا اها. ما لأنك جاهل بكينونة النضال الثوري. يا اخينا نضال شنو؟ وزولكم ديل بيودي المظاهرات شنو؟ ما قلت لك جاهل؟ هذا بالذات كان في الجامعة يا مان. برضه اللي يوديه الجامعة شنو؟ ما ده السودان كله مسلغفين بلا جامعة. يا أخي جاهل جاهل جهلول يا. يا أخي أي زول يموت وهو يقاتل عن عرضنا ده شهيد، أكان ما عجبك أمش قاتل أنت زول. شوف أنا ما عندي مشكلة من حيث المبدأ، لكن المشكلة هو أمنجي يا مان. يا أخي الناس دي كلها اتحدت، جيش مشترك، غاضبون، مستنفرون، أمنجية، كيزان، البلد دي كلها اتحدت هذول إلا أنتوا سجم الرماد. No no no، نحن المثقفين والمنظراتية والتنويريين يا أصلي. يا أخينا هو أخذونا بس، أنتوا كلكم كده أخذونا بس. يا سان هو الدوسان ده حقك؟ دوسان ده حقك؟ شباب شباب صوتكم ما على كده. شوف الجنب شعرات ده عايز يتكلم في الشهداء كمان، وانت بتتكلم في شهداء الثورة يا أصلي. شوف يا أخوان الناس ديل مشوا لرب كريم، نقاشكم ده لا بيقدم لا بيأخر. يعني واحد مات دون أخواته الطالبات، والثاني مات دون الأرض والعرض والوطن، ونحن نتفاصح وأي واحد فينا شايل ختم ده شهيد ده ما شهيد يصنف على كيفه. الحاجة الثانية إنه في ناس أسي بيقاتلوا عشاني وعشانكم وعشان الوطن، لو ما ساعدناهم ما نطعنوا في ظهرهم. ربنا يتقبل كل الشهداء، والشهداء أكرم مننا جميعا.